وحشتوني. تمكنت هذه الفنانة العظيمة أن تشد بهالة الذهبية أنظار محبيها في العالم لتكون نجمة دون منازع في مهرجان ليالي فبراير. مفاجأة حلوة كتير إنه الفنانة وردة موجودة بالكويت، لأنه صراحة هذا صرح كبير يعني من صروح الفن. الفنانة وردة الجزائرية تعتبر فنانة العرب اللي على الساحة حاليا بالنسبة للطرب العربي الأصيل وكده، فاحنا طبعا مشتاقين ان احنا نشوفها في الكويت، واهلا بها في ارض الكويت. وردة جزائرية من اجمل الاصوات، وان شاء الله على طول ضلها تعطي اشياء حلوه. حدث كتير مهم لانه وردة عملاقة الفن العربي، وكتير نحن بنحبها وبنسمع كتير اغانيها، ونحن حتى صغار يعني متعودين نسمع، متربيين على صوت وردة الجزائرية. الفن الاصلي بقى رجع لنا، الفن بتاع زمان اللي احنا بنفهمه، مش الفن بتاع دلوقتي الخرابيط. اهلا وسهلا فيك بالكويت، والشعب مشتاق لك اكيد. اهلا وسهلا فيك بالكويت، وان شاء الله تنبسطي. نحب نقولها اهلا وسهلا بيك في الكويت، نورت، وان شاء الله يطول في عمرها، تهبل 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 تهبل، توينسا الكل يحبوها. مشتاقنا بس تشوفها ومن ودي بعدها ما اروح حق الستيج مالها. انا احب الوردة الجزائرية، اهلا فيها بالكويت.